سلام، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وبأتم الصحة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم أقوى الوصفات الطبيعية لعلاج الزكام والسعال الحاد وضيق التنفس. 4 وصفات مجربة وفعالة بإذن الله، وهاد الوصفات للكبار والصغار. وما تنساونيش من لايك وبارطاج الفيديو باش تعمل فائدة. وكيف العادة نبداو بالصلاة على نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله على بركة الله. نبداو بالوصفة الأولى. كنحتاج واحد الحبة من الليمون الحامض او السيترون، كنعصرها. فانا كنت كنمررها فوق سطح العمل باش كتطلق ليا العصير ديالها دغيا. صافي كنعصرها مزيان في العصاره. صافي بعد ما عصرتها كنجيب كاس ديال الماء سخون وكنفرغو فوق داك العصير وكنردو في الكاس، وغنزيد واحد شويه ديال الماء السخون، نعمر شويه الكاس. وهذا الكاس ديال العنبه كيهز 160 مليلتر من السوائل. وهنايا عندي القرنفل او المسمار، فانا طحنت شويه ديال القرنفل وغربلته. ففوائد القرنفل لا تعد، فهو كيعالج الزكام. كنحتاج معلقه صغيره من مطحون القرنفل وكنضيفها في الكاس وكنخلط مزيان. وهذه هي الوصفه الاولى. وهذا الكوب كيتشرب يوميا مره واحده في اليوم مورا الفطور حتى كتبراو من الزكام. وبالنسبه اللي عندها الضغط مرتفع ما تشربش هاد الوصفه حيت فيها القرنفل. فبالنسبه للاستعمال للاطفال كنديروا نفس الوصفه، ولكن القرنفل غير راس معلقه صغيره اللي كنديروا ليهم. وكنبدا في الوصفه الثانيه بالبرتقال. المهم غنعصر هنايا واحد 2 ديال البرتقالات، الجهد اللي غيعطيني واحد الكاس ديال العنبه عامر من العصير ديال البرتقال ونرجع معاكم. وهنايا عصرت 2 ديال البرتقالات، عندي النافيل. صافي وكنفرغ في الكاس، عمر شويه بزاف، غنقص شويه باش نلقى فين نخلط المكونات اللي غنضيف. وغنمسح هنايا واحد شويه ديال العصير ديال الليمون البرتقال. وغنجيب القرفه مطحونه، فانا كيف ما قلت لكم دائما كنشري بالنسبه للعطريه عند العطار وكيطحنها ليا قدامي. كنضيف معلقه صغيره ديال القرفه، مطحون القرفه فوق العصير ديال البرتقال، فهو كيتواتى مع الليمون. وغنزيد مطحون القرنفل، داكشي اللي كنهز غير ب2 ديال الصباع ديالي. صافي وكنخلط مزيان. الكاس اللي فيه العصير ديال البرتقال مع القرفه وشويه من مطحون القرنفل، كنخلط مزيان حتى كيتجانسوا ليا المكونات. وبالنسبه لهاد الوصفه الثانيه حتى هي كتشرب مورا الفطور كل صباح، كتقوي المناعه وكتحمينا من نزلات البرد، كتعالج الزكام. وبالنسبه لهاد الوصفه يشربوها الكبار والصغار عاديه. ودابا وصلت للمرحله ديال الوصفه الثالثه. هنايا غنحتاج الزيت ديال الزيتون، وغنحتاج الكمون البلدي مطحون على يديا. فانا كنجيبو حبوب وكنقيه وكنطحنو في مولينيكس. كنحتاج معلقه صغيره ديال الكمون البلدي مطحون، وغنضيف واحد المعلقه صغيره ديال زيت زيتون ونخلطها مزيان. فهاد الوصفه زوينه، كتعالج الزكام وكتعالج حتى المشكل ديال الامعاء، ديال الامراض ديال الامعاء. صافي كنخلطها مزيان، كتجيب هذا الشكل. وهذه كتخاد في الليل حتى كتدخلوا للفراش باش تنعسوا، عاد كتاخذوها. كتستعمل حتى هي الكبار والصغار. وكنمر باش نصاوب معكم الوصفه الرابعه والاخيره. وهاد الوصفه بالذات هي اللي نفعت ولدي الصغير، عنده 6 ديال السنوات. مؤخرا كان جا هذا الريح صعيب، كيف ما كنعرفوا هذا الريح جا للناس بزاف وصعيب بزاف. والله شافي الجميع يا ربي. ودرت لي هاد الوصفه الطبيعيه يومين، لمده يومين، والحمد لله بقى كينعس. كانت الكحه ما كتخليهش ينعس، كانت الكحه كتقجو حتى كيبدا يرد وكيتخنق في الليل. وكيف ما شفتوا معايا خديت واحد الفص ديال الثومه الحمراء، قطعته 2 ديال المعالق ديال الزيت ديال المائده، وكنوضعهم فوق البوطه وكنخليهم يتحمروا.
فهاد الوصفه كندير فيها الزيت ديال المائده ماشي الزيت ديال الزيتون، حيت كنستعملوها في الصباح وفي الليل، والزيت ديال الزيتون صعيبه الا ضربكم عليها البرد. المهم راها فعاله هاد الوصفه، وحتى هاد الوصفات اللي عطيتكم قبل كلهم فعالين. صافي كنخلي الثومه مع الزيت حتى كتاخذ ليا الثومه اللون الذهبي. وهنايا عندي سكينجبير مطحون او الزنجبيل، من الافضل تاخذوه وطحنوه على يديكم وكيكون جديد باش كيعطينا المفعول. صافي فهنايا فانا طفيت البوطه، غير تحمرت شويه الثومه وكنطفي البوطه، وباقي داك الزيت سخون كنزيد معلقه صغيره ديال السكينجبير ومعلقه صغيره ديال العسل، عسل نحل طبيعي، هذا اللي عندي ديال الاعشاب، استعملوا اي عسل نحل طبيعي عندكم. صافي وكنحرك مزيان المكونات ديالي حتى كيتجانسوا. وهنايا غنضيف واحد المعلقه صغيره ديال العصير ديال الحامض. بصراحه وصفه فعاله، ومع هاد المكونات اللي كنضيفوا على الزيت مع الثومه حتى الدراري الصغار كيشربوها، ولدي عجباتو كان كيشربها، ما كتقهمش ديك الثومه حيت ضفنا عليها المكونات الاخرين، فحتى العسل كيعطي هذيك الحلاوه باش كيبغيوها الوليدات. صافي الوصفه ديالي وجدات، وكتخليوها حتى كتدفى، وكتاخذوا معلقه كبيره في الليل قبل النعاس قبل ما تنعسوا، ومعلقه كبيره مورا الفطور في الصباح، وداوموا على الوصفه حتى تشافوا. فانا بالنسبه لولدي درتها ليه يومين، درتها ليه في الليل وعاودتها له في الصباح وعاودتها له في الليل وفي الصباح. صافي الحمد لله ومشات الكحه وبقات كتخليه ينعس وما بقيت عاودتها ليه. والله يشافينا ويشافيكم من جميع الامراض يا رب. وكيكونوا هادو هما الوصفات اللي تشاركت معكم، بصراحه وصفات فعاله كنتمنى تجربوهم. المهم اي وحده كانوا المكونات ديالها متوفرين عندكم جربوها، فهاد الوصفات كلهم كيف ما قلت لكم فعالين ومجرباهم. وهنايا قلت لكم ممكن نضيف واحد المعلقه صغيره من العسل ديال النحل الطبيعي على الوصفه الاولى ديال القرنفل الحامض. وإلا بقيتوا معايا في الفيديو حتى لهنا ما تنساونيش من لايك وبارطاج الفيديو مع الاهل والاحباب باش تعم الفائده ولكم الاجر باذن الله. فهاد الوصفات كيستحقوا يطلعوا ويستافدوا منهم الناس. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم وتكونوا استفدتوا معايا فيه. تهلاو في ريوسكم وفي الصحه ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.